تندير هذاك الشيء في ورقة ونكتبو ونقولوا لعباد الله. انا راه نهضر معاك اللي في القلب نقولوا لك، تخليني من دير ليا هكا، راه مالف تدير هكاك ومالف، انت مولف، فهمتي؟ حنا راه حاشا واش نكونوا بحالك، حاشا في الدم، واخا نموتوا شي نموتوا على بلادنا وما نكونوش بحالك. تا صاحبي بعتي بلادك، عاد ما تبيعش داركم، عاد ما تبيعش اصلك وفصلك. تا دابا اش غيقولوا عليك الدول؟ غيقولوا هذا راه راجل، غيقولوا اكبر شماته. تنبغي ندير لك التراك مغربي، فهمتي اخويا؟ انا مزابي، ايوا تحاول على اطول مهما كان راه ديالنا، هضرنا على les Algériens. راه مغربي، راه ما نفوتوش، ولكن خاصو يرجع لاصله، راه ما نفوتوش ولكن يرجع لاصله. وهو تيعاير فينا وحنا ما نفوتوش مع شي بلاد لا عايراتو، حنا لا عايراتو شي بلاد يبقى فينا الحال حيت مغربي. تخلينا من هذيك الهضرة ديال كبس كبس، لا هو غنقبس ماشي غنكبس عليك وتصنت. ابوري ديالنا، شوف. وتصنت تصنت، ابوري ابوري، شي عايروك شي بلاد اخرى. اسمع. هو هضر لا، ولكن واحد 2 دقائق وطلع. اسمع، بلاتي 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 يا مزابي، اسمع، انا مغربي والارض ديالي، انا مغربي والارض ديالي، بما انني انا امازيغي، الارض ديالي ماشي شي واحد، فهمنا؟ وانا مغربي وانا الارض ديالي، وهذاك الجزائري هذاك راه ولد جدي بانه امازيغي، وما يمكنليش انا نسب الجزائري لانه ولد جدي، فهمنا؟ غنسب انا ولد جدي؟ خليه يسبني، هو ما عارف مسكين الاصل ديالو، هذاك جزائري ما عارفش الاصل ديالو، لو كان عارف الاصل ديالو ما غاديش يسبني انا، لان لو كاش يرجع الكاميرا اللور ويخمم مزيان يقول الله شنو كندير، كنسب ولد جدي، كنسب ولد جدي، هذا هو المشكل فين هو. تفضل الاخ العزيز، تفضل تفضل. ولكن ابو ايش المشكل مع الاخوة ديالنا في القبائل؟ القبائل راهم اخواننا واصدقاؤنا، هذاك الاصل ديالهم. يا اخي العزيز ديالهم قبائليين امازيغ، اما الاخرين فهم كراغله، عبارة عن جنس مستنسخ من الفرنسيين والاتراك، هذه حقيقة. اذا حتى في المغرب الرباط، ولاد الرباط ماشي خوتنا، اذا ولاد الرباط خصهم يطلعوا يمشوا بحال كتهضر هنا غير السعودية. الامبراطور. ها. الامبراطور العربي المبين، تحية فاضلة للشيخ. تفضل جاوب. على من جاوبك اخويا ابوري؟ ابوري على من جاوبك؟ ما سمعتكش. قلت لك ولاد الرباط، ولاد الرباط اذا ماشي خوتنا، اذا خصنا حتى هما يجمعوا اللحوم ويزيدوا السعودية، بحال اللي كتقول انت الاخرين. شكون هاد الاخرين في الجزائر؟ راه كنا اخوان، كنا امنا واحدة وجدنا واحد، لا امازيغي. التاريخ المغربي شوف. تفضل. وغادي ترجع للتاريخ المغربي الحقيقي، غتلقى باللي ان راه 99% من المقيمين في المغرب راه ما كانش فيهم عربي صافي، ما كانش فيهم امازيغي صافي. هنا راه حنا كل المغاربة راك اي واحد تلقى عنده جذور امازيغيه وجذور عربية، مسالة لا نقاش فيها. والاغلبيه ديال هنا راه كلهم امازيغ، غير نقشه كيقول لك جاوب السيف من كذا وكذا وجاوب، راه الناس هنا راه كلهم امازيغ، كلهم امازيغ. بلاتي نديروا شوية د ال partage باش يجيونا ناس، نجيو نبارطاجيو شوية باش يجيونا ناس من الجزائر ومن المغرب ومن تونس وليبيا، نناقشوا هذا الموضوع ديال الجد، واش جدنا واحد او لا. اما الجزائر راه واضحة وباينه، مؤرخين فرنسيين. انا غنمشي والواقع ال système. واسمعني، مؤرخين فرنسيين اللي كيقول ان الدولة اللي استعمرت 108 سنوات وانهم ما غاديش يمكن يخلوا الجذور ديالهم. نفس الموضوع طلبوا لنا الكيستا الاخوة الجزائريين، الاخوة المغاربة، الاخوة التوانسة، الليبيين، بلاتي الله يرضي عليك، الاخوة المغاربة، الاخوة التوانسة، الاخوة الليبيين، الاخوة تقريبا نص مصر حتى هما اخوه. اذا كنقول لهم انا انني انا مغربي، درتك شوية. انا مغربي ولكن الجزائري راه ولد جدي، بلاتي انا مغربي ولكن الجزائري كيبقى ولد جدي. كيقول لك لا. اذا واش ممكن حنايا كمغاربة نكروا الناس ديال الرباط؟ ممكن حنا كمغاربه نكروا الناس ديال يعني مثلا القصر الكبير ولا من القصر الكبير لهيه ولا كذا؟ تفضل اخي العزيز، وكيمكن لك اي جزائري اي مغربي. انا كنقول بانه اي جزائري يطلع، انا مغربي ولكن الجزائري ولد جدي، بما انني انا اصلي امازيغي. انا نعطي الارضية للموضوع، كبسوا الاخوان باش نعملوا واحد الارضية لواحد هذا الموضوع. خلينا من الحدود، غادي نبعدوا حنا على الحدود. غتعطيو رايكم، اي جزائري اي مغربي اي تونسي اي ليبي غيعطينا رايه في جدنا شكون هو في افريقيا. جدنا الافريقي شكون هو؟ واش عربي ولا امازيغي؟ تفهمنا الاخوة الاخوات، باش نعرفوا بان حنا الاصل ديالنا منين. حنا نعرفوا الاصل ديالنا منين صاحبي. اذا كان جدنا واحد، اذا علاش كنسبوا بعضنا بعض في المواقع التواصل الاجتماعي؟ اذا كان جدنا واحد، اذا كان جدنا واحد، جدنا واحد، علاش كنسبوا بعضنا بعض في المواقع التواصل الاجتماعي؟ اذا طلعوا كاملين مغاربة جزائريين يعطيونا رايهم، اي مغربي اي جزائري تونسي ليبي يكون ما يبغى، المهم يكون من افريقيا، يكون موريتاني، يكون ما يبغى. كبسوا لنا وبارطاجيو الاخوان ونطلعوكم. شعل الضوء ولا يجيك غالي؟ لا لا لا، عندي واحد البوله ضعيفة جدا، شتيها فين هي؟ راني وانا ما جالسش قدام الضوء، جالس بعيد من الضوء، فهمتي؟ وداير التليفون كيتشارجا، يعني ممكن انا حاليا ها انت نزول التليفون من ال charge، غادي نمشي لهيه غادي يجيني الضوء مزيان. شوف ها انت غادي ننقل هنا غادي يجيني الضوء مزيان، ولكن ال chargeur بعيد عليا. ها انا غنجيكم قدام الضوء سيدي، ما كاين حتى مشكل، كاين ال chargeur هنايا، ها بلاتي كاين ال chargeur هنايا، انا غنجيكم قدام الضوء، ما طلبتو غير الموجود. انا سيدي ما طلبتو غير الموجود، زيد سيدي على الله. حنا غادي نمشيو معاكم، بغينا نعرفوا جدنا شكون هو، واش جدنا عربي واش جدنا امازيغي. انت كتهضر بالعربية، حتى انا راه كنهضر بالعربية، انا والله ما كنهضر بالشلحه، والله ما كنعرف غرام. ياك شتي الشلحه؟ اقسم بايات الخالق الذي خلق السماوات والارض، غير شي هضرات هيدا مخفقيد مليح جيد او ما مثلا، صافي هادشي اللي كاين، شي كلمات هكا فهمت، شي بعض الكلمات ما كنعرف لا شلحه لا والو، ولكن انا امازيغي، فهمنا؟ انا ابا عن جد، انا ابا عن جد امازيغي. اذا خصنا يطلعوا ناس من كازا، من الرباط، من اكادير، من مراكش، يطلعوا يقولوا لنا واش جدهم عربي ولا امازيغي. يطلع واحد من العاصمة الجزائرية، يطلع المايك من العاصمة الجزائرية او من وهران او من تلمسان او من تبسه، من تبسه شتي تبسه فين جات، او يطلع من العاصمة ديال ليبيا، ما كيهمناش. يطلع من العاصمة ديال ليبيا يقول لنا جدنا جدو شكون هو. يطلع نعم سيدي من تونس، صفاقس ولا مكدا ولا، سميو المدن، سميو المدن باش نبقاو عاقلين على المدن، سميو المدن ديال تونس، سميو لنا المدن ديال تونس باش نبقاو عاقلين عليهم. يطلع اي واحد من تونس، من ليبيا، من كذا، يقول لنا غير جدو منين هو، الجد نتاعو منين، واش عربي او امازيغي. حنا غادي نبدلو ال système ديال الحدود. هاد الحدود المغربية الجزائرية لازم تحل وكذا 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 وكذا، غادي نحاولوا نتهربوا عليها شوية اليوم ونهضروا على جدنا منين، سواء جزائري ولا مغربي. طلبوا جدنا منين، سواء جزائري ولا مغربي. طلبوا ال guest الاخوان، اخوان الاخوات، شوية ديال ال guest، طلبوا ال guest الله يرضي عليكم. شكون اللي غادي يطالب ال guest يعطينا، يعمل واحد المداخلة تكون طيبوبه، تكون حلوة، تكون في المستوى، تكون احلى طيبوبه. كبسوا الاخوان شي شوية ديال التكبير، يجيونا ناس اللي غادي يطلعوا ينشطوكم، لان انا دائما كنحاول نخدم على مواقع التواصل الاجتماعي ناشط.